الكلمة لأحد السادة المستشارين من فريق الأصالة والمعاصرة، فليتفضل أحد السادة المستشارين من أجل شرح السؤال. إذن نمر إلى السؤال الموالي. نشكر السيد الوزير على حضوره في هذه الجلسة. نقطة نظام تتعلق بتسيير السيد الرئيس. تفضلوا. شكرا السيد الرئيس المحترم، السادة الوزراء المحترمون، إخواني أخواتي السادة المستشارين المحترمين. طبعا السيد الرئيس نقطة نظام تتعلق بالتسيير، ولكن ليس بمعنى أن هناك خللا في الأسلوب الحكيم الذي تدبرون به هذه الجلسة، ولكن نقطة نظام بشأن هذه الجلسة الدستورية بالنظر للمنطق الذي يريد السيد رئيس الحكومة بقراره الطائش لمنع المغاربة بمقتضاه من حقهم في المتابعة بواسطة التلفزيون اللي كيأديو الضرائب ديالو من عرق جبينهم لجزء أساسي من هذه الجلسة الدستورية، ألا وهي الإحاطة. سيد الرئيس، نريد أن نلفت الانتباه إلى أنكم تسيرون وتدبرون جلسة أصر السيد رئيس الحكومة على أن يقتطع منها جزءا أصيلا، وهو الجزء المخصص للإحاطات علما. وطبعا يهمنا أن نذكر بأن هذا القرار اللي أخذه السيد رئيس الحكومة بشكل انفرادي دون إخبار ولا حتى إشراك رئاسة ومكتب مجلس مستشارين، ودون موافقة كافة المكونات المشكلة للحكومة، كما ظهر من الموقف الشجاع الذي عبر عنه السيد ممثل فريق محترم ألا وهو الفريق التقدم والديمقراطية. هذا القرار غير المسبوق في تاريخ المغرب، واللي ما شفناش حتى لما كانت سنوات القمع وسنوات الرصاص لم تجرؤ أي حكومة على اتخاذ قرار حرمان الشعب المغربي من أن يتابع جزء من جلسات الدستورية. ونحن طبعا يهمنا أن نعيد من جديد التأكيد على أننا متشبتون بحقنا الدستوري في الإحاطات، ومتشبتون بحقنا الشرعي في أن يبث التلفزيون المغربي هذه الإحاطات حتى يكون الرأي العام الوطني على بينة مما يقع في هذا المجلس. ونريد سيد الرئيس حتى لا أطيل عليكم ولكي أسهل عليكم المأمورية، نريد منكم ونطلب منكم باسم كافة فرق المعارضة أن تراسلوا الهيئة العليا للاتصال السمعي البصري، لأن السيد رئيس الحكومة تطاول على الهيئة العليا للاتصال السمعي البصري، وهي الهيئة التي يخول لها الدستور دون سوى حق تدبير التعددية في الولوج إلى الإعلام العمومي اللي كيخلصوه المغاربة مرة ثانية وعاشرة بعرق جبينهم. ونود كذلك أن نذكر بأن هذا القرار سوف نرادل من أجل إسقاطه، لأنه قرار يتطاول على مجلس المستشارين، يتطاول على المجلس الدستوري، يتطاول على الهيئة العليا للاتصال السمعي البصري. وهو يكشف، وسأختم، ضيق صدر السيد رئيس الحكومة وانزعاجه من المعارضة. ونقول بأن صوت المعارضة الوطنية الصادقة سوف تظل تصدح، وسوف تظل تثير القضايا التي تهم المغاربة، وسوف تظل مصرة على فضح وتعرية كل الأقنعة التي كانت تطمس وجه الاستبداد والديكتاتورية في هذا البلد، واللي أدينا منه ثمنا غاليا من حريتنا. وأدى منه الشعب المغربي عبر الآلاف وعبر أجيال من المناضلين من أجل أن يستنشق وأن يتنشق الشعب المغربي هواء الحرية الذي يريد رئيس الحكومة أن يكمم أفواهنا. شكرا للسيد رئيس الحكومة. هذه رسالتنا إلى رئيس الحكومة، غتكمم لنا الأفواه ديالنا لنصف ساعة ممكن، ولكن تسكتنا وتجهض وتحبط العزائم ديالنا غير ممكن. فها هو
كمم أفواهنا يا رئيس الحكومة، وليسجل التاريخ بأنك اتخذت قرارا ضد كل الشعارات الجوفاء التي رفعتها زمن الانتخابات. شكرا. أرجو طيب السيد الرئيس، ياك القرار اللي خداه رئيس الحكومة هو منع البث التلفزيوني للإحاطات ماشي للأسئلة الشفوية. وسيدي ما رأيكم؟ ها هو تلفزيون القناة الأولى ها هو فيه الطرب الأندلسي، لكن انتم أعلنتم بأنكم انتقلنا لجلسة الأسئلة الشفوية. ياك السيد الرئيس؟ نعم. والتلفزيون ها هو التلفزيون يبث الموسيقى، يبث الطرب الأندلسي. دابا بغينا نفهموا واش هذا تحدي، واش لذلك نطلب رفع الجلسة، تنتشاوروا باش نعرفوا واش هذا التلفزيون ديال رئيس الحكومة ولا ديال الشعب المغربي. ها هو يصدر قرار منع البث التلفزيوني للإحاطة ثم كيتناقض معاه هذا التلفزيون فيه طرب الأندلسي. إذن لذلك نطلب رفع الجلسة إلى حين توضحوا لنا هذه المسألة. الله يخليك، وضحوا لنا هذه المسألة. هناك اقتراح رفع الجلسة تجاوبا مع السيد رئيس الفريق. سنرفع الجلسة لمدة 10 دقائق.